الجو مطر مطر. شوفوا تقريبا الشتاء بدأ عندنا، جو مطر. هنايا السرعة 70، ما نقدر نمشي أكثر. مثل ما تشوفون هذا نهر دجلة. هذا الترتيب عندنا الشوارع. هم بيها طسات شوية الشوارع، بس أحسن من عندنا، ومشريها الشوارع هنا. شوف إشارة ضوئية، مو يجيك من اليسرى، لو يقول لك أنت صوتك صوت جاسم مو صوت عباس. هاك شوف توقف غصبا عليك. شنو كاميرا موجودة ترجعك غرامة، الغرامة الله يستر ايش قد حسب. نشوفكم والله هذا الجو عندنا 70، هذا الجو عندنا مثل ما تشوفون جو مطر. ماشي نروح للشغل ان شاء الله. خلينا نسلم عليكم. خربانة ها؟ رابع ثالث وحشة ثاني. كلها تمشي على الخطوط، تريد تمشي سريع امشي بكيفك بس تدفع فلوس. عبرنا من الكرخ الرصافة هسه احنا على الجسر. كرخ رصافة، كرخ رصافة. Le rock des années 90. يابا يابا هاي مدخل المدينة، كأنك رايح. طاب للخالص اللي هاك، شوف هاي في الخالص. هسه راح نروح لك. يشوفون مدراء البلديات الشغل شلونه، تشوفون السيارات وين تركن. طبعا انا اقدم لكم مدينتي، هذا ال commune يعني البلدية، بلدية رئيس البلدية هو كقيم مقام تقريبا في اي قيم مقام. هاي محطة بنزين أو ثقلين. هاي حي العطار. طبينا بحي العطار، ازدحامات، حي العطار تعرفون مشهورة. والله الشباب حبينا شوي نشوفكم تتمتعون شوي، حتى تقولون أوروبا مو زينة، أبد مو زينة أوروبا، مو زينة. أنا أقول لك شنو مو زينة، اللي ما متزوج، اللي ما عنده أهل هنا صعبة، يظل 5 سنين 6 7 وبعدين تصير صعبة. صحيح، من ترجع من الشغل لازم تسوي أكلك، لازم تغسل ملابسك، لازم تنظف، وإذا ما تشتغل على نفس الحالة هي هاي. ما متزوج دمار. شوف هاي هذا الطريق مال الباص، بس الباص يطبي، وهذا طريقنا. هاي داخل المدينة. سبب مثلا يصير هيك او الخالص، وهنا تركن بالصفحات، اكو ممنوع واكو ممنوع واكو autorisé. شوف تخلي الناس تعبر من مشات، ترى ماكو شيء، ولنا حجارات وصفطن، خلي الناس تركن على الصفحات. وهذا جراج، ساحة كبيرة خططوها البلدية كلها ببلاش. هذا شوف ايش كبرها، ساحة قد ملعب الطوبة كلها ببلاش. بس لما تروح المدينة المحافظة ماكو، قليل اكو ببلاش مكان، كلها تدفع فلوس. لما تشوفون الناس تركن هنا هاي الساحة. وهذا الطريق شوفوه، هذا المخطط، هذا من الباسكيل، ما يصير تركن توقف عليه وما يصير تمشي عليه. بس شوفوا لو لا، هذا المخطط على الصفحة صاير عليه. شوف هذا غصبا عليه يوقف، لأن أنا طبيت أول بأول. شوف هذا المخطط منا على يميني، هذا ما تمشي عليه، ممنوع، وذلك فوق الشرطة غرامة. ايه انت هنا طبعا الاجازة لا تعرف لغة، يلا عربي ماكو لغة، انا طلعتها بالفرنسي. هاي الاجازة اقدر اسوق بيها كل ما كان. هسه شوف هذا بار شيشة عراقي، طبعا الاوروبيين يدخلون اكثر من عندنا. شوف هاي بنزين خانة، بعد شقد حلوة هاي بنزين خانة، ماكو بوزرشي. انت تخلي فلوس وتعبي، واكو بنزين خانه بيها محل، اذا ما عندك بالكارت تدفع نقد. هاي ما بيها، هاي كلها bon contact يسموه. زين، ها شوف، هذا محل وهاي جراج، هاي يسموها شركة ليدل، هاي الصفرة. فتركون جراجهم بلاش، مفتوح ليل ونهار الجراج، بس المحل يعزل ب8. donc شو اسوي انا هسه؟ راح اركن، راح السواق اخذ ال chariot، ذيك هي يمكن موجودة بالعراقيه هاي. اخذ ال chariot، هسه اركون. ركنت وراح اتسوق، وبعدين اروح البيت اسوي اكل واصلي. بس طبعا ادور على التليفون، التليفون جاي يصور. اي شباب، شوفوا والله. السلام عليكم.